قصتنا بدأت قبل 15 عاما عندما بدأ المشروع، وكانت الحيرة في اختيار اسم للموقع. وبتوفيق من الله توصلنا إلى مسمى إسلام أنفيلد، أي كشف الإسلام، حيث وجدناه يجذب شريحتين من الزوار: شريحة تود أن تتعرف على الإسلام والتي فهمت بأنه إيضاح الإسلام، والشريحة الأخرى فهمت مدلول الاسم بأنه فضح الإسلام. سواء هذه الشريحة أو تلك، كانت النتيجة لصالح المشروع. فكم من زائر دخل إلى الموقع للتشفي والرصد، وانتهى به الأمر إلى معرفة الإسلام على حقيقته وربما اعتنقه. ففي عصر المعلومة والإنترنت، كان هدف المشروع أن يضاء العالم بنور الإسلام، ليعم السلام والاستقرار النفسي شتى بقاع الأرض. بدأ الزوار يتوافدون على الموقع من أقصى بقاع الأرض، وتبدأ دهشتهم عندما يرون سماحة هذا الإسلام بعيدا عن عالم الماديات. يعرض عليهم إرسال كتب تعرفهم على الإسلام أينما كانوا من دون أي مقابل. وبدأت طلبات الكتب تتوافد، وبدأنا إرسال الطرود البريدية، حيث تم إرسال 229,928 كتابة ب 26 لغة في 27,455 طردة إلى 193 دولة. وكما أنشأنا حساب فيسبوك ويوتيوب لعرض لقطات مرئية من الدورات العلمية، وقمنا برفع ما يلقى من محاضرات بلغات نادرة مثل الأمهرية لتمكين رواد الموقع من الاطلاع عليها وتحميل مادتها. وقمنا بنشر كتب إلكترونية يمكن تحميلها عبر الموقع بسهولة. واستخدمنا التعليم الإلكتروني لتوجيه المهتدي أو المهتدية للإسلام بأساسيات الدين من عبادات وشعائر. وكما قمنا بنشر مقالات منتقاة يكتبها إخوة وأخوات من الغرب أدركوا مداخل القوم وخلفيات تساؤلاتهم، وتحدث هذه المقالات شهريا. وكما نعلن عن طريق الموقع عن دورات علمية يمكن للزائر التسجيل فيها ومتابعتها إلكترونيا. وكما نقوم بنشر مجموعة من القصص المتميزة لمن أسلم في المكتب إلكترونيا. ونتطلع بتوفيق الله ودعم المحسنين أمثالكم إلى فتح غرف للدعوة ضمن ما يعرف بالبالتوك، ليصل نور هذا الدين العظيم إلى زوايا مظلمة في عالمنا المعاصر، تفتقر إلى نعمة الاستقرار الروحي وإدراك كنه هذه الحياة.